فيديو النهاردة هيكون لشنطة سهلة وبسيطة وفي نفس الوقت عملية وجديدة. أنا هنفذها بخيط الخيش أو الكتان، وممكن نستخدم أي نوع خيط تاني. هنحتاج تقريبا 160 متر من خيط الخيش، ده كانوا تقريبا 350 جرام بس. الخيط المتاح عندي كان رفيع قوي، هشتغل ب3 فتلات لأني عايزة السمك ما يقلش عن 3 ملي. وهستخدم إبرة 5 ملي. عملت عقدة البداية و17 سلسلة أو أي عدد فردي. أبعاد الشنطة وتفاصيل تانية كتير هتلاقوها دايما متوضحة في صندوق الوصف. سلسلة كمان لبداية السطر، وبنشتغل على حلقات ظهر السلسلة، بس بسيب السلسلة التانية واعمل حشو في السلسلة التالتة. وبعد ما بنشتغل 7 غرز حشو، أعمل 3 غرز في سلسلة واحدة. هيكون فاضل 8 سلاسل، هشتغل فيهم 7 غرز بس. لأني بعد ما عملت 6 غرز هيكون فاضل سلسلتين، أفوت واحدة واعمل آخر غرزة في آخر سلسلة. سلسلة لبداية السطر التاني، نفوت أول غرزة ونعمل حشو في تاني غرزة. وبالظبط بنشتغل 7 غرز قبل ما نوصل للغرزة اللي في النص. الغرزة اللي في النص دي نعمل فيها 3 حشو. واكمل السطر ب7 غرز. وما ننساش نفوت الغرزة اللي قبل الأخيرة في السطر.
سلسلة، أفوت أول غرزة وأبدأ من التانية، تزايد ثلاثي في الغرزة اللي في النص، حشو لآخر السطر ما عدا الغرزة اللي قبل الأخيرة. وأكمل بنفس الطريقة. في غرزتين زيادة في النص، غرزة بتنقص في الأول وغرزة بتنقص في الآخر، عشان كده العدد ثابت وبيدينا شكل السهم. ارتفعت بطول 25 سنتي، كانوا 21 سطر، ونقدر نشتغل حسب ارتفاع الشنطة المطلوب. بنفس الأعداد والطريقة نعمل قطعة تانية. عقدة بداية ونفس عدد السلاسل اللي بدأنا بيه في القطعتين اللي عملناهم، يعني 17 سلسلة. واحدة لبداية السطر، واشتغل حشو من السلسلة التانية لآخر سلسلة. وابدأ سطر جديد بسلسلة وحشو من أول غرزة في الحلقتين. ارتفعت بعرض ال17 غرزة دول 53 سنتي. الطول ده بنحدده لما بنقيس حوالين القطعة دي من هنا لحد هنا، بناء عليه بنحدد طول القطعة دي. واشتغلت الجيب بعرض 15 غرزة بس، يعني بيكون أقل بغرزتين من القطعة الكبيرة، وارتفاع 17 سنتي. بعد 4 سطور من فوق وغرزة واحدة من الجنب بدخل بالإبرة واسحب الحلقة.
وأثبت الجيب بغرز سحب. كل سطر أدخل الإبرة مع سطر من الجيب وأعمل سحب. الشغل بيمشي بانتظام، سطر بسطر وغرزة بغرزة. وده بيكون شكل الجيب. ممكن نشبك الجناب بغرز سحب، بس أنا هخيطهم.
بشتغل سطر بغرزة السحب على فتحة الشنطة كلها. وبعدين بخيط السوستة. وقبل ما اخيط البطانة ثبت اللسان ده، ودي حاجة اختيارية، ولو مش متوفر جلد ممكن نعمله كروشيه. واكيد حلقتين علشان اليد. وده بيكون شكلها جديدة ومختلفة، بس بسيطة وسهلة جدا. لو عجبكم التصميم ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو، واشتركوا في قناتي لو بتسمعوني ومش مشتركين، عشان لسه عندي أفكار كتير لشنط كروشيه. باي باي.